الله يسعد مساكم. طبعا تعرفون يعني مساءنا ما يبدأ إلا بالقهوة، الحمد لله. وصل القهوة، وصل الزين والحلا، بسم الله نصحصح ونجيكم. يا هلا والله. الله يسعد مساكم، اهلا وسهلا. يلا يا سالم حرك. سليمان صندوق مليان مال. يا هلا والله النشيد يا اخوي. اسمع قدامي اعطيك قرشين واعطيك عاشوا عاشوا، يا سلام. مشوا الليلة، مشوا الليلة، عادي عادي. عاشوا. والحالي كيف الحسن. عاش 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 عاش. بس شيشة طسة. كلامكم يا اهل الاعمال. هلا هلا هلا. دور دور اشرب شاي بس انا يا سلام. اسمع انا الشاي وين الشاي؟ طسة بالشاي، طسة طسة بكوباية الشاي. يما يما يما، خليه راح. قناة خلية العنب. ارحب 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 ارحب، مرحب والله ما يسأل. ارحب. جاني ما جا سعد. يلا حي. طيبين. كيف الحال؟ كيف الحال؟ حيد الشوف. الله يحن بالك. يا مرحب والله ما طيب. يسأل. لا تعبت. لا ندمت. وش حالك؟ كيف الحال؟ عساك طيب؟ العلوم. لا اله خلنا الا الله. نصلي. انت بتصلي؟ اشهد اني ابي يعني ما صليتوا؟ بعد الروعة هذه ما زين من الصلاة. عرفت ذاك الوريع اللي حدوه عند الكابس قال بغيت قدني بابول. اشهد ان قديم ابو صدق. كيف الحال؟ يا مرحبا. شفت يا سعد ضريبة الشهرة؟ بهاج جاي يتصور معك. مشهور ما انت بسهل. شفت يا سعد؟ عادي. تسمح له يتصور معك عادي؟ عادي اسوي حتى بفلوس ولا بدون؟ الحين لو صار معي عادي. يلا ها تصور انت وياه يلا. شفت؟ عادي. وشفت التواضع يا ابو محمد؟ التواضع له دور كبير. ابو مذكر. شفت؟ ابو مذكر. هذا ابو مذكر سعد، اشهر ولد في بيشه. اللي ما يخاف من الدبدوب. انا اخاف منه. تخاف ولا ما تخاف؟ لا اخاف. لا ما تخاف من الدبدوب. ما شاء الله. روعك. طيب راعي الكوفي ما اعطاك فلوس؟ انت سوقت له يا ابوك في التوك توك وفي تويتر وفي السناب. حتى الحين دايما. سعد نسوق البهاج المتجر حقه. اي والله يا ابوك ربنا يعطيك فيني لا تحطها يجينا sold out. البارح الكوفي اللي جيتوه full، كلهم يقولون وين سعد وين ملك وين سعد وين ملك. يا هذا عود بك من قوة بطشك وويله يا مل عين وصابها سهر. وش هذا يبغى لها كحلة وسوجه وميله لنومها نوم ورقادها رقاد والعين تبغى حاجته مستحيلة. الحب ماله يرى يجينا الشاد مجنون ليلة مات من حب ليلة موته ليلة على موته محاد. لو ما كتبها الله القيسن حليله ولا جوديه ما لها غير. الاجواد والمؤمن يقولون قلبه جليلة.